سوبرمان ما بيكذبش، بيحب الخير ما بيحبش الشر، كل ما يستحمل بيبقى اقوى وربنا بيكرمه. انا بحبك. وانا بحبك. رشيد ده ابني اللي ما خلفتهوش، ده تربيت ايدي يا باشا. انا قبل ما اعرفك عمري ما كنت اصدق ان في بني ادمين زيك. الشرطه هنا. اوعد حنكوره وفتحه بقوره وعلي بطل. ما بطيقش الجوز. مش فاهمه على طول واخدينك مني. بلاش تتصدر الواد امير ده عشان ما بقاش سالك. ده اخويا اخويا. انا عايزه الكوشه تبقى كبيره قوي ومليانه ورد. البنت اسماء خطيبتك دي بنت جدعه واصيله وبنت ناس. كنت عليك اكلمك كل ده وما تردش عليا؟ يعني ما صعبتش عليك وانا عماله ارن ارن ارن؟ اسماء مش انت متجوزه؟ افتح الباب بقول لك انا هحبسك. السجن مش شرط تخشه عشان عملت حاجه، ممكن تخشه عشان ما تعملش حاجه. الواد ده ضيع لي عمري وظني، واللي عمله فيا ملوش تمن. امين لا يمكن تعترف فيه. صلاح ده مش سهل. انا صلاح على قديم. يا حكومه بلا قديم وبلا جديد. تريق يا رجاله. اثبت يالا. هو احنا ما نعرفش نتكلم بالراحه؟ سيف رشيد السيد امين. سيف بيرع. بص انا مستعد ادفع قد الفلوس دي 100 مره وتعطلي على اي حاجه من عطله. الواد ده لازم يتجاب اليومين الجايين.